في السنوات العشرين الماضية خاضت الولايات المتحدة ما مجموعه 4 حروب خارجية، وهي حرب كوسوفو وحرب أفغانستان فاصلة وحرب العراق وحرب سوريا. قالت الولايات المتحدة إن هذه الحروب كانت كلها من أجل العدالة، وهي إهانة لكلمة العدالة. في عام فاصلة 2003 وبعد 6 أشهر من الاختمار، هاجمت الولايات المتحدة العراق بشكل مفاجئ، وهزمته الولايات المتحدة تماما في 42 يوما فقط. العراق المعروف باسم القوة العسكرية الثالثة في العالم، من نهاية حرب الخليج في عام 1991 إلى عام 2003، أي 11 أو 12 عاما فقط. وكان صدام تحت العقوبات الشاملة والحصار والمراقبة من الولايات المتحدة، على الرغم من أن صدام حسين عادة ما يكون متواضعا، إلا أنه في النهاية قتل تماما على يد جورج دبليو بوش. ثم جاء السؤال: لماذا قاتلت الولايات المتحدة العراق؟ وماذا حصلوا عليه من العراق؟ وفيما يتعلق بغزو العراق، قال الأمريكيون أولا أن صدام دعم ابن لؤي، ثم قالوا لاحقا إن العراق يمتلك أسلحة دمار شامل، وقد عاش الشعب العراقي تحت حكم الطغاة لفترة طويلة، ومن الضروري للولايات المتحدة أن تقتل صدام حسين الطاغية الشرير، وأن تعيد حرية الشعب العراقي. في ذلك الوقت خدعت هذه المجموعة من الكلمات السكان المحليين لفترة من الوقت، لكن بالنظر إلى التفكير بعد سنوات عديدة فهي مجرد من الهراء. في فبراير 2003 كان في مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة رفع وزير الخارجية الأمريكية بأول زجاجة من مسحوق أبيض وقال إنها دليل على أسلحة الدمار الشامل الكيميائية العراقية. ثم قال بوتين مازحا إنه لا أحد يعرف ما كان بداخله. ربما كان الأمريكيون يبحثون عن مسحوق الغسيل في العراق لمدة 7 سنوات، لكن في النهاية لم يتمكنوا من العثور على ما يسمى بالسلاح المدمر واسع النطاق. كانت الجماهير هي التي لاحظت تطور الوضع والتقط قصة سابقة. في وقت مبكر من عهد ريغان، ذهب رجل يدعى رامسفيلد إلى العراق لزيارته، والتقى به صدام، وتحدث الطرفان بشكل جيد، وقبل مغادرته. أعطى رامسفيلد العراق مصنعا للأسمدة. في الدائرة الاجتماعية الدولية تعتبر مصانع الأسمدة مصطلح عام للأسلحة البيولوجية والكيميائية، إذا كنا نريد حقا تحقيق في التاريخ المظلم لاستخدام العراق للأسلحة الكيماوية. وهذا ما قدمه الأمريكيون، وعن طريق الصدفة أن رامسفيلد الذي أصبح فيما بعد وزيرا للدفاع في عهد جورج دبليو بوش. هناك العديد من الأقوال الحقيقية حول بوش الابن الذي يحارب العراق، وأكثرها تطرفا هو أن صدام كان سيقتل والد بوش الابن، بوش الأب. ويقال أن هذه الجملة لا تزال من فم بوش الابن. بعد حرب الخليج الأولى ذهب بوش الأب ذات مرة إلى الكويت من أجل زيارة، ولكن خلال الزيارة كشف الأمريكيون عن مؤامرة أن صدام كان يستعد لقتل بوش الأب. سواء كان ذلك صحيحا أم لا، كان كره والد بوش وابنه من صدام عميقا في عظامهم. لكن النسخة الأكثر موثوقية لا يزال للأسلحة والنفط. كل من يعرف تاريخ الهيمنة الأمريكية أنه منذ أن كان الدولار مرتبطا بالنفط، بدأ الأمريكيون في التركيز على طباعة الأوراق الخضراء، ثم حصاد الممتلكات في جميع أنحاء العالم. في 200 عام قبل عام 1990 كان أعلى ناتج محلي إجمالي للولايات المتحدة 7 تريليونات دولار فقط. ثم في أقل من 20 عاما تضاعف الناتج المحلي الإجمالي للولايات المتحدة إلى 14 تريليون. بالطبع الأمريكيون واضحون جدا أيضا أن حصاد الثروة عن طريق طباعة النقود وحدها لا يمكن أن يكون مرة واحدة وإلى الأبد. عند الضرورة يجب تفعيل آلة الحرب لرفع أسعار النفط، وفي نفس الوقت زيادة الطلب العالمي على الدولار. وطالما ارتفعت أسعار النفط بشكل كبير، يمكن للحكومة الأمريكية طباعة النقود بجنون باسم توفير السيولة بالعالم، ثم دع الدول الأخرى تستبدل منتجاتهم بالدولار، ثم يستخدمون الدولارات لشراء النفط في البلدان المنتجة للنفط. غالبا ما يكون هذا هو الحال. يأخذ ذو الأمريكيون بضع قطع من الورق الأخضر، وهم يمكن بسهولة الحصول على دعم عالمي حتى لو كان الناس لا يعملون. يمكن للحكومة الأمريكية أن تربيتهم في الأسر دون أي وازع. بوش الابن يمكن أن يدخل البيت الأبيض، هذا لا يمكن الاستغناء عن دعم والده واتحاد النفط وراء الأسرة. كما نعلم جميعا كان كل من والد بوش وابنه يعملان في صناعة النفط، والاعتماد على الثروة النفطية والاتصالات نجح في الدخول على الساحة السياسية الأمريكية. ونقطة انطلاق بوش الابن المهنية هي أيضا شركة نفط، على الرغم من أنه لم يكن ناجحا للغاية وقد تاجر أيضا ما يقرب من 10 سنوات، فإن دائرة أصدقاء عائلة بوش لديها خلفية نفطية عميقة، وأعضاء مجلس وزراء ليات بوش هم أيضا مثيرون للاهتمام للغاية. نائب الرئيس التشيني الذي عمل في هاليبرتون أكبر شركة للخدمات الجيولوجية والنفطية في العالم، هاليبرتون كرئيس تنفيذي. كانت مستشارة الأمن القومي رايس مديرة سابقة لشركة شيفرون أويل.
ووزير التجارة فينسا كان أيضا رجل أعمال نفطي، بالإضافة إلى وزير الدفاع رامسفيلد ووزير الخارجية بأول. هؤلاء الأشخاص كانوا إما في دائرة الأسلحة وإما مقربين لبوش الأب. إنه ببساطة النوادي الراقية لتجار النفط الأمريكيين وتجار الأسلحة في صناعة النفط والعسكرية. لا يمكن لأي حكومة أن يكون لها رأي أكثر من بوش الابن. النفط والجغرافيا السياسية ستعود بشكل طبيعي إلى مركز المسرح في واشنطن. أولئك الذين يفهمون الثقافة السياسية للولايات المتحدة يعرفون أن الحزب الديمقراطي يحب التجارة الحرة المعولمة، بحيث يمكن لكبار الشخصيات في وول ستريت والمبتدئين في مجال التكنولوجيا وراءهم فليسنغ أوف ذا فلوك بأمان في جميع أنحاء العالم. لا داعي للقلق من التعرض للضرب. لذلك خلال رئاسة كلينتون قام بخفض النفقات العسكرية كثيرا وتقليل صراعات العدو، وكان شديد الحذر في التدخل في حقول النفط الكبيرة في الشرق الأوسط. وبعد تولى الجمهوري بوش الابن منصبه، أصبحت الدائرة الأساسية للولايات المتحدة مجموعة نفط وأسلحة. مطالبهم الأساسية هي بيع النفط والأسلحة، والصراع الجيوسياسي هو العامل الرئيسي لهم لجعل أعمالهم أكبر وأقوى. بعد انتخاب تشيني نائبا لرئيس الولايات المتحدة، كان أول شيء فعله هو إجراء مراجعة وتقييم شاملين لسياسة الطاقة الأمريكية. يمكن تلخيص جوهر المحتوى في جملة واحدة، أي أنه في ال20 سنة القادمة ستعتمد الولايات المتحدة بشكل كبير على واردات النفط، والموارد النفطية في أجزاء كثيرة من العالم في أيدي الحكومة، وهم غير راغبين في تقاسم الفوائد مع الشركات الأمريكية. وضع هذا التقرير في الأساس محور تركيز عمل إدارة بوش، أي وضع استراتيجية النفط في المرتبة الأولى في صنع القرار الوطني. يجب أن تعلم أن الولايات المتحدة قد سيطرت على المملكة العربية السعودية والكويت وقطر والإمارات العربية المتحدة عدة منتجين نفطيين كبار لم يتم إسقاطها بعد، هي إيران والعراق. إذا استطاعت السيطرة على هذين البلدين، فإن الولايات المتحدة ستسيطر بالكامل على حقول النفط في الشرق الأوسط، أي ما يعادل ثلثان من احتياطيات النفط في العالم في ذلك الوقت. ستكون الولايات المتحدة قادرة على التلاعب بأسعار النفط كما تشاء، وسيتوقف مقدار البيع لأي شخص على مزاج الأمريكيين. اقتصاديات جميع البلدان في يدي الولايات المتحدة، وفي هذه العملية كل الفوائد النفطية التي تم الحصول عليها ستتبع أولا إلى ترتيبات عائلة بورو ومجموعة النفط التي تقف وراءها، وسيتم احتكار طلبات الأسلحة والخدمات ذات الصلة اللازمة للحرب من قبل مجموعة الأسلحة التي تقف وراء تشيني، وسيتم تأكيد الهدف الأول من صراع الولايات المتحدة بسهولة. من المتوقع أن يبلغ احتياطي العراق النفطي حوالي 100 مليار برميل، حتى لو كان كل برميل يباع فقط مقابل 20 دولارا أمريكيا، وهي أيضا كعكة كبيرة تبلغ 2 تريليون دولار أمريكي، وهو ما يمكن أن يجعل اتحادات النفط وتجار الأسلحة يكسبون الكثير من المال، والباقي يكفي لإعطاء جماعات المصالح الأخرى قطعة من الكعكة. ثانيا، صدام غير راغب في انتظار الموت، فعلى الرغم من أن الولايات المتحدة قد فرضت حصارا شاملا على العراق، إلا أن صدام لا يزال يجد الكثير من الطرق لبيع النفط سرا، بحيث يحوم سعر النفط حول 30 دولارا لفترة طويلة، أثرت تأثيرا خطيرا على تصدير الدولار الأمريكي ومصالح مجموعات النفط. والسبب الأخير هو أن عائلة بوش لديها عقدة مع صدام حسين، على الرغم من أنه في حرب الخليج الأولى فاصلة أصيب العراق بالشلل، لكن بوش الأب فشل في الإطاحة بنظام صدام بالكامل، ووضعت هذه الفرصة أمام بوش الابن، يأمل أن يكون قادرا على تحقيق إنجاز آخر في المكان الذي قاتل فيه والده. في عام 2003 بعد الهزيمة الناجحة لأفغانستان، فريق بوش لا يستطيع الانتظار للاستعداد للتعامل مع صدام حسين، بل قام بنسخ عذر غزو أفغانستان للصدام، قائلا إن ابن لادن تلقى دعم العراق ولجوءه. صدام غضب شديدا لأنه لم يرى ابن لادن قط كيف يقدم له دعما أو حماية، لكن الأمريكيون يقولون ما يشاءون. لكن صدام ليس شخصا خاملا، فقد تمكن من البقاء في الشرق الأوسط لسنوات عديدة، معتمدا على الجرأة في التفكير والعمل، ومن أجل منع الأمريكيين من التقويض. قبل وقت طويل من غزوه للكويت، بدأ في زيارة المنظمات الكبرى صدام حسين تحت ستار برنامج النفط مقابل الغذاء الذي أقره مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة، وتصدير النفط إلى أعضاء المجلس بأسعار منخفضة، وإرسال الهدايا إلى الأمين العام للأمم المتحدة عنان. وفتح الباب لدعوة رجال الأعمال الروس والفرنسيين والسويسريين والبريطانيين لتطوير حقول نفطية كبيرة، ورشوة البرلمانيين وكبار المسؤولين في هذه البلدان. يقال إن كبار المسؤولين الروس حققوا ثروة، ففي عام 2003 اقتحم الجيش الأمريكي القصر الرئاسي العراقي وصادر على عدد كبير من الوثائق السرية في برنامج النفط مقابل الغذاء بأكمله. اشترت الشركات الروسية 19 مليار دولار من النفط الخام من العراق،
واحتلت المرتبة الأولى بين 64 دولة مستوردة للنفط، وفرنسا في المرتبة الثانية ب4 مليارات دولار فقط، وسويسرا والمملكة المتحدة بحوالي 3 مليارات دولار. كما أعلن صدام حسين أن تسوية نفط العراق باليورو هذا يعادل ربط مصالح أوروبا بنفسه. بالطبع الأوروبيون لن يوافقوا على أن تهاجم الولايات المتحدة العراق. في الدول الخمس الدائمة أقنع صدام حسين 3.5. لذلك من وجهة نظر صدام فإن الولايات المتحدة لا تستطيع إرسال قوات عبر الأمم المتحدة، فالعراق على الأرجح لن يهزم حقا. لكن صدام حسين خمن البداية لكنه لم يخمن النتيجة، فنظام الاستخبارات الأمريكي ومستوى صنع القرار يدرك ذلك أيضا. لذلك لم ترغب الولايات المتحدة في تمرير موافقة مجلس الأمن، بل تجاوزت الأمم المتحدة مع بريطانيا وأستراليا وبولندا لمهاجمة العراق. في 20 مارس 2003 أعلنت الولايات المتحدة الحرب على العراق، وفي 15 أبريل أعلنت انتهاء العملية العسكرية الرئيسية، واستغرقت قوات التحالف 26 يوما فقط للسيطرة على العراق بالكامل، ولم تواجه أي مقاومة في الأساس. ولم يرى الحرس الجمهوري التابع لصدام مثل تبخر في العالم. وهناك شائعات بأن الضباط العراقيين تم شراؤهم منذ فترة طويلة من قبل جهاز المخابرات الأمريكية. بمجرد بدء الحرب ذهبوا إلى أوروبا والولايات المتحدة للاستمتاع بالحياة، والجيش الذي فقد قائده إما أن لا يسألوا عن حالة الحرب وإما أن يصبحوا أناسا عاديين. وبعد 3 سنوات تم سحب صدام من القبض، وسرعان ما تم الترتيب لشنقه، ويعتبر أنه لم يعد هناك أبطال في الشرق الأوسط. لكن الأمر لم ينتهي بعد. لنفترض أن الولايات المتحدة تجاوزت مجلس الأمن الدولي وغزت العراق، وهذا ما يعادل كسر قواعد اللعبة التي وضعت بعد الحرب العالمية الثانية. ومنذ ذلك الحين لم يعد الجميع يلتزم بمبدأ اتساق القوى العظمى، فقد أصبح مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة أيضا سوقا للخضروات، وليس له أي تأثير عملي بالإضافة إلى المشاجرة. والأهم من ذلك، بالإضافة إلى الولايات المتحدة وبريطانيا، فقد تكبدت المصالح الأساسية للقوى الكبرى الثلاث، الصين وفرنسا وروسيا، جميعها خسائر فادحة. كيف يمكنهم مشاهدة الأمريكيين يضرون بمصالحهم دون أن يعبروا عن ذلك؟ لذلك رأى الجميع ما حدث لاحقا فاصلة في ساحة المعركة الأمامية في العراق. قتل الجيش الأمريكي ما مجموعه 128 شخصا وأنفق حوالي 20 مليار دولار. ومع ذلك في السنوات الثلاث التالية كان الجيش الأمريكي غارقا في حرب الشعب العراقي. لم تنفذ الحكومة في ذلك الوقت فائض 250 مليار دولار الذي تركته كلينتون فحسب، بل أبلغت الكونغرس مرارا وتكرارا بزيادة الاستثمار. في الأصل خططت الولايات المتحدة أيضا لاستخدام النفط العراقي لدعم نفقات الحرب، لكن في الحقيقة منذ بدء الحرب لم يزد إنتاج العراق من النفط فحسب، بل استمر في الانخفاض. فقد انخفض الإنتاج من 2.5 مليون برميل يوميا قبل الحرب إلى أقل من 1.5 مليون برميل، ولم يتحسن حتى عام 2007، لكن تم الحفاظ عليه بالكاد عند حوالي 2 مليون برميل. السبب ليس معقدا. على الرغم من اختفاء الجيش العراقي النظامي، إلا أن العصابات ظهروا بسرعة، وتتمثل عمليتهم الروتينية في إطلاق النار عندما يكون الناس بلا استعداد، وإجراء التفجير بنقطة ثابتة، ومهاجمة حقول النفط أحيانا، مما يجعل الولايات المتحدة لا تستطيعين تنفيذ إنتاج النفط بشكل طبيعي. والأكثر إثارة للدهشة هو أن العصابات العراقية ليس لديها إمدادات ولا لوجستيات، ولكنهم أصبحوا أكثر فأكثر في القتال في السنوات التالية. كما أن القدرة التكتيكية تزداد قوة، ليس فقط التسبب في خسائر فادحة للجيش الأمريكي، ولكن أيضا جعل كل الاستثمارات الأمريكية تذهب سدى. سرعان ما اكتشفت الولايات المتحدة السبب في ذلك، وسحبت العديد من القوى الكبرى إلى العراق، وقالت أيضا إنه يمكن للجميع مشاركة الكعكة. لم يصبح العراق محطة إمداد للولايات المتحدة فحسب، بل أصبح أيضا حفرة كبيرة للجيش الأمريكي. استثمرت إدارة بوش الكثير من المال، لكنهم لم يحصلوا على النتائج التي أرادوها. الثروة التي جمعوها من العراق لا يمكن تقاسمها إلا في الدائرة الداخلية، باستثناء كبار الشخصيات في النفط والأسلحة في وول ستريت وراءهم. مجموعات هامشية أخرى لا توجد حلاوة على الإطلاق. في نهاية عام 2011 وبحسب إحصائيات البنتاغون، أنفقت الولايات المتحدة 770 مليار دولار في حرب العراق، وهو ما يفوق إنفاق حرب فيتنام والحرب العالمية الثانية. وبالإضافة إلى ذلك قتل 4474 جنديا أمريكيا في العراق، وأصيب أكثر من 30,000 جندي، وقد يكون الوضع الفعلي أكثر من ذلك بكثير. ويقدر بعض الخبراء أن الثروة التي خسرتها الولايات المتحدة بسبب حرب العراق تصل إلى 3 تريليونات دولار أمريكي.
أي ما يقرب من الناتج المحلي الإجمالي السنوي. الضحايا أكثر لا يمكن إحصاؤهم، لأنه بالإضافة إلى الجيش الأمريكي هناك مرتزقة ومجموعات أمنية مثل بلاك ووتر، وحتى شباب أمريكا اللاتينية الذين يرغبون في الحصول على البطاقة الخضراء من خلال الانضمام إلى الجيش أو دفع الرسوم الدراسية الجامعية. فاصلة: لقد تجاهلت الحكومة الأمريكية عدد القتلى من الناحية الفنية، فقد استمرت حرب العراق لمدة 7 سنوات، وفشلت الولايات المتحدة أخيراً في العثور على ما يسمى بأسلحة الدمار الشامل، بالإضافة إلى إطعام عدد قليل من جماعات المصالح. البلد بأكمله أصيب بجروح بالغة فاصلة من أجل دعم الشؤون المالية. وتحت اقتراح جرينسبان، فتح بوش لابن نموذج الطباعة، وطبع بشكل محموم 7 تريليونات دولار أمريكي. وصدر التضخم إلى العالم، مما جعل دولاً مثل زيمبابوي بائسة للغاية. وكان تأثير انخفاض قيمة العملة يعادل القيمة الاستعمالية لورق الدول. في عام 2007 اندلعت أزمة الرهن العقاري في الولايات المتحدة، وجاء المصدر من 7 تريليونات دولار التي طبعها بوش الابن. وكان لا يزال هناك حوالي عام قبل مغادرة بوش الابن لمنصبه، ولكن هذا أيضاً فتح تماماً السمات الصناعية لدولة كبيرة أخرى، على الرغم من أنهم استخدموا منتجات صناعية منخفضة التكلفة مقابل الورق الأخضر في الولايات المتحدة، ولكن أيضاً زاد من القوة الوطنية بأكثر. في السنوات ال20 المقبلة تواصل البلاد تطوير التكنولوجيا، وانحدار الولايات المتحدة بدأ مع حرب العراق.